الله يبارك بعمرك خيت محمود. الحمد لله اجاها عريس. ايش عريس خيت، ايش طول، ايش جمال خيت، ما شاء الله دكتور شريعة ها خيت. بس والله يا خيت محروق قلبي، بنتي الوحيدة ما بحسن بلاها، بس عريس لقطة خيت. يعني اجى سيد iPhone جنبي طول العمر، عمره 47 سنة، هو دكتور شريعة خيت. معلش لو أكبر بكم سنة، فرق 20 25 سنة مو مشكلة. نور وإيمان خيت وشو عم نقط. أبا بدي أسلم على خالي. مرحبا خالي، قال بدي أشتغل مع سهري بالخضرة بكرة بدي أجي على الشغل صير زلمة. عم تكذبني ولك، عم تكذبني خيت. الله يوفقك، خليك على جنب شوي. تعال تعال تعال. والله انت ما بتخبى عنك، والله كنت اقول لك انا، بس ما بتحكي قدام العالم، دايما مخجلني. انت مالك بعوع تشك حالك؟ مين؟ ماما ايش بك؟ فورا عند خالتي دقيتي لها، هلا بتفضحني بكل العيلة انه خطيبي بيشتغل بالخضرة وانت مش هي عندك وجع ان شاء الله. عبدي علي يا برد الختيار يا خضرجية. ايش رايكم تخرسوا انت وياها شي ما حط الشحاطة بتمكن؟ وانت ايش صار هلا منا يعني؟ يعني اخرتها على اول رح يعرفوا جوزك خضرجي. انت والله احسن لك، بكره مونة البيت كلها عندك ببلاش، جوزك خضرجي. بكره البنجان كل شي المونة عندك.